مرحبا. بهالفيديو اليوم رح نتعلم طريقة سلق الدجاج بطريقة كتير حلوة بتمنع انه يكون فيه اي زنخة او زفرة، وكمان بنفس الوقت بتحسوها انها طيبة وفي نكهات، وبنفس الوقت كمان المي اللي رح تطلع معنا من بعد السلق رح يكون فينا نستخدمه اذا بدنا نعمل يخني او اذا بدنا نستخدم مية الدجاج بالشوربة او باي شي تاني. انا اليوم اخترت صدور الدجاج من دون عظم للسلق. انتو فيكن تختاروا اي نوع دجاج بدكن، دجاجة كاملة، دجاجة بالعظم، فخاد، اي شي بدكن اياه. هي نفس طريقة السلق. اول شي بدنا نحط عيدان قرفة صغير نحطهم. نرجع منجيب ورق غار، فينا نحط مثلا هالقد، اوكي، ورق غار. ملح. من اكتر الاشياء اللي بعتمدها لتروح زنخة الدجاج هي الخل مع السلق كتير بيخفف الزنخة، او بالاحرى بيشيلها نهائيا. هلا منجيب حامض. انا قطعت حامضة صغيرة ل4 قطع، اوكي، منوزعهم 2 3 4، اوكي. وهلا في عنا الخطوة الاخيرة، في عنا هيدا الشبك. هلا بنشوف شو رح نعمل فيه. شبك رح افتح الهيل، اوكي، اشيل مثلا 4 حبات. هيل، وكم شي قرنفل او اللي بنقله مسمار كمان بنحطهم بقلب الشبك. بنعملهم هيك هيك الطريقة وبنقفل. سهولة هيدا الشبك اذا حطينا فيهم الهيل والقرنفل انه وقت السلق ما بيطلعوا لنا بالاكل، بنفس الوقت بتكونوا اخدتوا منهم النكهة. بعد ما نخلص السلق بكل بساطة فينا نشيلها هيك وبنكون خلصنا. بنحطها هون مثلا باي مكان، وهيك صارت طنجرة دجاج جاهزة للسلق. بس بنغمرها بمي. هلا بنحط هلا بنحط الطنجرة على نار عالية لحد تسخن المي وتبلش تغلي. بس تبلش تغلي فينا نوطي النار ونفتح الطنجرة شوي كرمال المي ما تفور عنا على الغاز. ومن بعد ممكن نص ساعة لحد 40 دقيقة نحس انه الدجاج انسلق منيح وصار مستوي. صار فينا نكون فينا نطفي النار ونستخدم الدجاج، وفينا نستخدم كمان مية الدجاج مثل ما قلنا بأي شي بدكن اياه، يخني، شوربة، او اي شي تاني حابين تعملوه. بتمنى ان تكونوا حبيتوا هالفيديو لليوم وجربوا هيدي الطريقة بسلق الدجاج. واذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك على الفيديو وسبسكرايب على القناة لتشوفوا كل شي جديد دايما. باي.